ببالغ الحزن والأسى توصلنا بخبر وفاة الممثل المغربي القدير عزيز سعد الله، إذ نشر بعض الفنانين المغاربة هذا الخبر عبر صفحاتهم بمواقع التواصل الاجتماعي، من بينهم الفنان والمخرج المسرحي أمين نسور، الإعلامي بلال مرميد، الممثلة فاطمة زهرة قنبوع، يحيى فندي وآخرون. تدويناتهم لقيت تفاعل الجمهور المغربي وبعض الفنانين المغاربة مقدمين عبارات العزاء والمواساة لأسرته الصغيرة وعائلته الفنية الكبيرة. تغمد الله الفقيد بواسع رحمته، وإن لله وإن إليه راجعون.